يا سلام، والله العظيم انها قوية الابيات ذي. بس ماني وش قصده فيها؟ ما مدح سبعة هي. اسلم، عندك شيء؟ يقول عسى خير يا واحد من ربوعي الغالي، يمكن تعرفها. إيه. عرفتها؟ يقول عسى خير يا واحد من ربوعي الغالي، على الصدة اللي ما عرفنا سبايبها، جفي الرفيق أشد من طعنة السكين إذا مكنونها بين السراجيف مضربها، لكن الزمن غير معالم صلاح الدين ونزل زعامات الدول من مناصبها، وأنا بختصر معناي كلها على بيتين ما يحتاج أشرق في المعاني وأغربها، وإذا عضتك بقعة وجور الزمان الشين وحمول الجمال الصفر حزت غواربها، تنشد وإذا قالوا لك إني من الحيين تراني على هقوتك اللي هقيتبها، وترى محزمك فيما مضى محزمك ذا الحين، ولا خير في قوم تغير مذاهبها، وإذا قدك طيب ومتعافي ووضعك زين عسى السيل يسقي ديار الربيت. يا سلام، يا سلام. وشوف طرح الشعر.